السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كي راكم الشيرات، كي راكم الزينات؟ صافا لاباس؟ الحمد لله يا ربي. ان شاء الله يا ربي يدخل عليكم هذا الفيديو بالصحة والهنا ان شاء الله. اليوم جينا، ماشي جينا اليوم، هربنا خرجنا كاع من الكوزينة باش نديكم معايا الموبايا. هذا المغازا اللي كاع الناس تعرفه في وهران، ما شاء الله عليه، راه داير بروموسيون 40% قالحة. شوفوا لي سيرفيت كل شي باطل، 50,000 60,000. اللي ما بغاتش تشري، غير اللي ما بغاش تشري، قلت لكم كل شي باطل. لي غوب كيما كاين صورة تاع الصيف، كاين اللي تشري، كاين هكا في الصيف يرخصوا، وكاين اللي تبغي تروح تشري باش تدس العام الجاي ان شاء الله لكنا من الحيين، وكاين اللي تجي باش تشري صوالح المشتى. تاني المشتى لي غوب تاع المشتى تاني شابين ورخاص بزاف، كل وحده وسومتها. انايا باش ما نكثرش عليكم، كاين لي بيستي تاني كل واحد وسومته. هذوك لي بيستي اللي يلبسوهم الشيرات العزبات كيما أنا هكا، يديروا فوقهم غير لي كارديغو. هذا مكان كاين العجب منهم، كاع لي كولر وكاع لي موديل، لي جيب كل شيء، لي بونطاكور سراوي، كاين تاع 60 كاين تاع 70. قلت لكم ميم لي لي سراوي تاع الجين تاع الشيرات. هادو هما اللي كارديغو اللي قلت لكم عليهم، تحتهم يديروا بيستي ويديروا فوقهم هادو، كاع راهم يلبسوا هكا دروك. العجب راه كاين. قلت لكم كاين لي بيستيك، شوفي تبغي تاع الصغار تاع الكبار تاع نوفوني، كل شيء كاين. لي سيرفات تاع الصغار 50، تاع 50,000 55,000 تلبس العام وتلبس 6 موا. وكاين تاع كبار كيما وليداتنا 100، كاين تاع 60، كاين تاع 80. كاين سراوي العراس، سراوي مضيقين. انا دروك شا غادي ندير باش ما نكثرش عليكم الهضره وتملوا مني وتكرهوني؟ غادي نخليكم مع الفيديو، انا من بعد مع التالي نعاود نولي لخواتاتي.
شوف هنا مشات. ودروك عاودوا لينا في رحبه. ان شاء الله يا رب يكون عجبكم هذا الفيديو ويكون خفيف ظرف عليكم. ودروك ما بقى لي غير نقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله.